السلام عليكم خوتي، معكم ابو بكر بن بحام، Algerian Parkour Family. ديما توالى لحقونا بزاف les messages تاع les jeunes صغار حابين يتعلموا باركور، حابين نخدم لهم هذا ال tutoriel. طلعت على الصور شوية condition physique. بداو ب 15 دقيقة تاع l'échauffement باه ال corps يسخن وما تديش ضرابي هكذا في ال corps تاعك. في ال condition physique هذه تاع الصور من الاحسن تبدا ب les pompes باش تسخن les muscles تاعك. تبداو les pompes simples هكا، ديروا deux séries، trois séries. طلعت على الصور تستعملها مور les sauts de bras، تستعملها في les circuits، تستعملها في بلايص بزاف. هي فيها les techniques simples ماهمش صعاب بزاف، كاع تقدروا ديروهم ان شاء الله. لاصه اخرى هكذا تحط هذه droite ولا gauche، كل واحد ورجليك فيه يخدم. مثلا زعما تحط droite هنا لتحت وال gauche فوقها، ومن بعد تجبد هذه دائما هكذا باش تكمل الطلعة. طلعت على الصور لازم تعاود les séries بزاف. مازالوا واحد 4 les techniques ولا 5، هادو كاع يعاونوك باش تخدم نص فوقاني من ال corps تاعك، وتولي تخدم ثاني طلعت تاع الصور rapide، و même condition physique تولي fort في la souplesse، les détentes. التكنيك الاخرى درنا مشيه تكون هكذا، بصح فيها هذه تمشي هكذا باش يديك نخدمو. من بعد تحبس تمشي à peu près 3 متر، تحبس تخدم هنا، تكمل خدم قد ما تقدر، دائما خدم قد ما تقدر. دائما عاود شوفي les poignets تاعو، خاص تفورسي عليهم بزاف ويتزيرو les muscles. انا ميك دائما عاود شوفيهم تسلهم. كاين l'équilibre de chat، l'équilibre de chat plus les pompes. هي من الاحسن تبدا تعلم l'équilibre de chat وحده، وما تدخل فيها تبدا دير مع les pompes، خاص صعب شوية les pompes فوق السوق. تمشي à peu près قد ما تقدر، 2 متر ولا دير les pompes. كمل l'équilibre de chat تاعك. Les pompes. L'équilibre de chat فيه تكنيك صغيرة ماشي صعيبة بزاف، من الأحسن تخدمو في بلايص نازلين باه متريسكيوش. دايما يد ال gauche l'avance ولا يد droite، كل واحد كيف يخدم. يد ال gauche l'avance، رجل ال gauche l'avance، يد ال droite l'arrière، رجل ال droite l'arrière، وتمشي دائما ظهرك هكذا موقف صدرك وتمشي وتغزر لقدام. Les techniques هذو كاع اللي خدمناهم كاين واحد 4 ولا 5 كاع تربطهم مع بعضهم بعض في série واحد، في circuit صغير هكذا على حسب القدرة تاعك، ما تفورسيش على روحك، قد ما تعاود تقدر دير وحده تقدر دير زوج بالقدرة تاعك. المهم انا ديال l'entraînement اللي نخدمها تطلع تاع الصور. مع التالي تخلص l'entraînement تاعكم ديروا stretching. وان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو هذه، ديروا j'aime Algerian Parkour Family، ودائما شوفوا les vidéos قديم تاع David Belle، تاع Sébastien Foucan، تبعوا les bases، les conditions physiques تاع ADD Academy، Parkour Génération. وان شاء الله بشوي بشوي تطوروا مع الوقت وما تحبسوش، هذا هو الصح. ودعوا اخوكم ان شاء الله يزلوا لي جونو. السلام عليكم. في واش راح تروحوا هذا؟ روح علم روحك، روح علم روحك، راح تروح professionnel. منين خرجت؟ منين خرجت؟